ورجعنا معكم مشاهدينا، ودائما برنامج Gossip، وغادي ندويو على الياس المالكي اللي خرج، استلفوا الحكم ديالو، تم تخفيف الحكم et du coup تم الافراج على الياس المالكي. ومع خرج باش غادي باش داير، لقى راسو قدام انه خاصو يبدا ينوض يخدم parce que الكينغز ليغ بدات. شرح لك الكينغز ليغ بعدا، حيت كره ديال بصح وما كتعاد عاد الكره ديال virtuelle. virtuelle. Alors شنو هي هذه؟ واحد tournoi ديال الكره اخترعها بيكي. شكون هو بيكي؟ هو راجل شاكيرا. شاكيرا. لا انت. لا، l'ex. l'ex mari de شاكيرا. المهم راه باش يوسف يعرف بلا بيكي كان مجوج بشاكيرا ولا مجوج بشاكيرا، راه déjà un شوف الحضره. لا، ولكن حيت كيما هي. شاكيرا هذيك. كيما هي دوش مع شي ممثلة مصريه، لقى ما عرفهاش. واخا كان شاكيرا هذيك، راه ما يمكنش ما نعرفش حياتها. ولكن ما عرفتش راجلها وخرج، شنو كيدير؟ يلا. كيلعب كره. تخرج العين، هذاك كيلعب، يلا يلا. الفرقة ما عرفتش. ايوا تخرج العينين. البارسا. ساهله زعما en plus. وجدو كان هو كان ال comité ديال البارسا à l'époque، donc هو اصلا كان comité بارساوي. Donc الكره عندهم في السلالة من العمل. Mais c'est un bon joueur. D'accord. الكره اللي فيها الفلوس، ماشي الكره اللي فيها الفقر. En tout cas اختار هاد ال championnat هادي، ودار les streamers هما بحال دابا كل بلاد عندها فرقه، والرئيس الفرقة تكون هو le grand streamer ديال ديك البلاد اللي عنده منصة تواصل اللي كدير les vues بزاف. ودار واحد الماتش في قانون ديالو بوحدو، ماشي بحال الكره، كيلعب الكره من السقف، كيلعب واحد ضد واحد، شوية جوج ضد جوج، هما غاديين دقيقة دقيقة دقيقه، واحد الكره مسليه. كره à sa façon. Voilà، sauf que هاد ال ligue هادي خدات واحد النجاح كبير والناس متبعينها في العالم كامل. ملي بغا يدير هاد ال championnat، هاد ال tournoi هادي، ما لقاتش شي streamer في l'audience ديال الياس المالكي، et c'est le premier en Afrique. انا شي عرفتو مع الكينغز ليغ. تبارك الله. يعني ما دابا les chiffres كيدويو، ما كاينش. C'est ça، هو يقدر، et c'est vrai الياس المالكي كنتي عندك معاه ولا ما عندكش معاه، كيدير stream ديال 7 السوايع، كيدير فيه facilement 3 4 مليون ديال les vues. 7 السوايع، كاين بنادم كيبغي nuit blanche ما كينعسش، كيتفرج في الياس المالكي من الاول حتى الاخر. هذا كما قال ساره، هذا ارقام، ماشي كيعجبني ما كيعجبنيش، عندي معاه ما عنديش معاه، هادو c'est les chiffres qui parlent. منك قليل. En tout cas الياس المالكي خرج لقى راسو هو اللي صايب الفرقه، هو اللي صيفط يلعبوا في الطاليان، parce que ال tournoi نديروها في الطاليان. Ce qui fait كلشي العالم كيدوي على الفرقة ديال المغرب اللي وصلت لهذا الشيء، اللي جات من والو. الياس المالكي bien sûr ما قدرش يمشي معاهم للطاليان، du coup كيتفرج معاهم، كيتبع معاهم par vidéoconférence، bien sûr جايب l'ambiance ديالو على الياس المالكي. دقيقه.